الشعب كله معك يبغي عبر الطريق، الشعب كله معك يبغي يبوج الطريق، وقيادتك حققت الأحلام للي حلم. أنت العلم والملك سلمك مجد عريق، الله يطول حياتك للملك والعلم. لازال أنت العلم والملك سلمك مجد عريق، الله يطول حياتك للملك والعلم. لازال السيف لاجرب في يمينك بريق، غصبا على المغرب اللي يحسب انه انثلم. يعني من الظلم لو اشبهك في طويق، وانت الجبل تقدر تزيحه بشخطة قلم. عليك أزكى السلام المعتبر يا الشامخ النواف، ماني باللي يهمش موقفك يا المرقب العالي. ميانتنا تراها دمعتين ووقفتين وقاف بعض الأحيان، مثل ميانة الجالي على الجالي لا يفجعك الفراق. إلى بديت أطري المنكاف، ترى ربي خلق لحالك وخالقني الحالي. أنا ليه أكترث للشمس لا هفت ورا المشراف، وهي لا هفت أول ما يقفي عني ظلالي. أنا ليه أكترث للشمس لا هفت ورا المشراف، وهي لا هفت أول ما يقفي عني ظلالي. على كثر العباد اللي على مترامية الأطراف، ما يجذبني حنين إلا الحنين الربعها الخالي. أوقف وأتباهى لا دعتني ساعة الميقاف، حسب مبدأ الثقة ماني متغطرس ومتعالي. ما عفت من الطلوع إلا الطلوع اللي على الأكتاف، ولا أحب من النزول إلا النزول الرغبة الغالي. ما عفت من الطلوع إلا الطلوع اللي على الأكتاف، ولا أحب من النزول إلا النزول الرغبة الغالي. وانا يا فاتنة نجد العذية ما علي خلاف، لا قفيتي على فال الغلا وانا على فالي. بداية كل ثورة كبرية من نظرة استعطاف، وش اسوي وانا راسي عزيز وقلبي اموالي. دفعنا بالمشاعر كلها في حرب الاستنزاف، ما باقي غير يفصل في الامور ويلحق التالي. دفعنا بالمشاعر كلها في حرب الاستنزاف، ما باقي غير يفصل في الأمور ويلحق التالي. بدايتها تراني معتبرها رحلة استكشاف، ولا أدري كيف وصلنا الطريق لوضعنا الحالي. يقولون الحذر لماح وأقول الحذر خواف، كلام اللي غامر والعمر في دبرة الوالي. يقولون الحذر لماح وأقول الحذر خواف، كلام اللي غامر والعمر في دبرة الوالي. تشوفين الحمول ثقال وأشوف الحمول أخفاف، عموما يمكن أني مشتبه ولا يورالي. مثل ما يحفظ المصلاح قدر الفارع الميلاف، تمثني روض صدري وزبني من قسوة أهمالي. ولا دارت صواديف الزمان وقلت اسمي حاف، أمانة لا تجيني الجرح اللي كان متشال. ما عفت من الطلوع إلا الطلوع اللي على الأكتاف، ولا أحب من النزول إلا النزول الرغبة الغالي. من أول بيت كتبته وانت في طلوع، وصح لسانك وابدعت، وشكرا على كل ما قدمت خلال هالفتره في برنامج المعلقه. نسمع لاراء لجنه التحكيم، ابدا مع الاستاذ سفر الدغيلبي. مرحبا يا صالح، تبقى وحياه. مرحبا بالشاعر اللي يستاهل كلمه شاعر مبدع، واخذها بيمناك. ومدغم يقول يتشرف الشعر انك تنتمي له، وانا اقول تشرف المعلقه انك احد فرسانها. يا ابو سعد وفرسانها الاوائل، وان شاء الله انك فارسها انت ولا زميلك الشاعر اللي مثلك. الله يطول عمرك. قصيده بدت بمطلع شاعر حقيقي عليه، كزك السلام المعتبر يا الشام خنواف.
النواف عطت المطلع علو غير علوه من الشموخ والنوف. ماني بلي هم شموقفك يا المرقب العالم يا نتنا بدا الموضوع تراها وقفتين ودمعتين وقاف بعض الاحيان مثل ميانه الجالي على الجالي. قصيده لو اطلع عيون الابيات اللي فيها فهي ان لم تكن كلها فهي اغلبها عيون ابيات. وقفت عند بيت كثير بدايه كل ثوره كبرياء من نظره استعطاف وش اسوي وانا راسي عزيز وقلبي وموالي. هذا شيء يعانيه كل انسان، ودخولك للمشاعر الاخرين هو اللي وصلك لقلوب الناس يا صالح النشيره. والجماهير خير شاهد وشهود الله في ارضه، ونهني انفسنا ونهني الشعر بصالح النشيره. وعندي ملاحظه اخيره، لم اجد في هذه القصيده نفس واسلوب صالح النشيره المعتاد في القصايد السابقه، وهذا يضاف لك وليس عليك لأن تنوع الأساليب من ذكاء الشاعر وقدراته. أشكرك أيها الشاعر الحقيقي، وأشكرك على شعرك المتدفق وعلى ذكائك الخارق، ومرحبا مليون. شكرا أبو سعد. أستاذ مدغم أبو شيبة. مرحبا يا صالح. يا أبو فهد. قصيدتك الأولى 15 بيت، والثانية 15 بيت، والثالثة 15 بيت، والرابعة 15 بيت. 15 في 4 عبارة عن 60 سبيكة ذهبية عيار 21. طول عمرك يا أبو فهد. أما عن ذي القصيدة فأكد لك إن ما فيها بيت واحد ما دخل مشاعري بدون استئذان. طول عمرك. القصيدة هذه بصراحة مفترض انك بعد ما تخلص من المشاركة، مفترض القصيدة هذه انها توضع في المتحف الوطني او يغنيها طلال سلامة. شكرا جزيلا استاذ فهد عافت. يا هلا والله حل تبقى ميانتنا تراها وقفتين ودمعتين وقاف. يا اخي هذا الشعر بعض الأحيان مثل ميانة الجالي على الجالي، لا يفجعك الفراق اللي بديت أطري المنكاف، ترى ربي خلق الحالك وخالقني الحالي. هذه طمأنينة مليئة بالرعب، هدوء مليء بالصخب. هذا الشعر حقيقي، الحزن فيه حسن والحسن فيه لماح ومبهج. لما يقول أنا لهكترث للشمس لا هفت ورا المشراف، وهي لا هفت أول ما يقفي عني ظلالي. هذه ما لها إلا نستعير حنجرة زميلنا محمد ونقول يا الله يا الله يا الله. وكل ما قلت ما في مجال للدهشة أكثر، لا يجي صالح ويجيب معفت من الطلوع إلا الطلوع اللي على الأكتاف، ولحب من النزول إلا النزول الرغبة الغالي. صالح الصاد صح لسانك، والألف أبدعت، واللام لا فض فوق، والحاء حبيب قلبك. يا سلام يا سلام. شكرا جزيلا، شكرا للأساتذة أعضاء اللجنة، بالتوفيق يا صالح.